عملت فيها ايه بقى ان شاء الله؟ انت بقالك سنتين اهو، عملت فيها ايه بقى؟ بالتخصيص هرجع اقول لك بالتخصيص يا فندم. ومن تحت الترابيزه ايه؟ اتعمل امتى وفين؟ تحت ترابيزه ايه يا نورهان؟ ازاي يا استاذ جبالي؟ انت مش عارفه في حاجه ما تقوليش مين ما تقولش مش عارفه في حاجه. تحت ترابيزه ايه يا نورهان؟ مين قال انا مش عارفه في حاجه؟ الناس دي اكتر الناس دي فاشله بس نظيفه. تقوليش لا تحت هو الترابيزه. ايه فاشله نظيفه دي؟ ماشي. ايوه انا يا فندم احنا ما قلناش ان هم خدوا حاجه يا ولا فندم. عملوا حاجه. بتقول لك تحت ترابيزه. تحت ترابيزه ايه؟ بتتكلم على التخصيص اللي بقاله 20 سنه، ما بتتكلمش على المجلس طيب ده. هنرجع نقول برضو تسمعوني؟ اتفضل. بس ما تزعقش بس. اصل موضوع الارض ده انا حافظه، فبتضايق من اي حد. مش عايز تدينا. هو موضوع الارض الملف فيه ادله مش عارف أياً توضح كان. يا لنا. كابتن مجدي مفيش حاجه كل ما اتعملت. نسالك مفيش حاجه بتتوهنا يا عم جبالي. مفيش حاجه اتعملت في الارض الا ما بيتاخد بيها موافقه. مفيش حاجه اتعملت في الارض الا ما بيتاخد منها تصريح. الدوله خدت 40 مليون. حضرتك عايز تقول ان الدوله حاطه الزمالك في دماغها يعني؟ ازاي بقى ده؟ معلش وضح لي بس والله. كل الامور ماشيه صح والدوله حطت الزمالك في كلميني عن دماغها. الاهلي يا نورهان، كلميني عن ما انا بكلمك عن الزمالك اللي انا بكلمك على مش الاهلي. عارفه حاجه عن الزمالك برضه وبتتكلمي عن يقول الزمالك. يا فندم اسهل حاجه اقول لك انت مش عارف حاجه، دي اسهل حاجه في الدنيا. اسهل حاجه في الدنيا يقول لك انت مش عارف حاجه وكلامك ايوه ما غلط. عندكيش معلومه يا فندم انا بقول لحضرتك هل الدوله كلامك انا باخد من كلامك، انت قلت كلام دلوقتي على راسي من فوق. أنا هل لسه ما الدوله كملتش المصريه أصلاً. هل الدوله المصريه مستقصده الزمالك وحطاه في دماغها وسحبت الارض عشان هي عايزه والله حلو. تضايقه؟ انت كده حلو عشان اقول لك وتقولي ان انت بتقولي الدوله. انت ما اسمعي عشان يبقى انا عندك. قاعدين اسمعك بقالنا ساعه يا بس شباب احنا عمالين ده انت اصلا احنا سمعنا منك موضوع. ده احنا سمعنا بس ما اتكلمناش خالص برضه يا والله. كابتن يا كابتن. طب وصلنا يا كابتن موضوع وصلنا. الارض ده انا اكتر حاجه بتستفزني. ما توصلنا يا لان انا لحد هذه اللحظه 106 يوم الارض مسحوبه. انا مش هسأل. انا مش عارف مسحوبه ليه. ما تعرفش مش عضوه، ما تعرفش حاجه عن اجيب لك يا ريتني طلعت الورقه.